السلام عليكم. يحتفل الشعب اليهودي هذا الأسبوع بعيد الأنوار أو حنوكا، وبهذه المناسبة نعطيكم كلمات من هذا العيد. معي الدين. مرحبا دين. أهلا وسهلا حسن. عيد خان خان. تدشين خانوكا خانوكا. عيد الأنوار خان أوروت خان هأوروت. ثمانية أيام شمونه يمين شمونه يمين. شمعة نير نير. مشعل لبيد لبيد. الشمعدان الثماني خنوكيا خنوكيا. الكعك المقلي بالزيت سوفغانيا سوفغانيا. زيت شمن شمن. عمولات الشوكولاتة مطبعات شوكولاد مطبعات شوكولاد. معجزة نس نس. تمرد مرد مرد. دوامة سبيبون سبيبون. الهيكل بيت المقدس بيت المقدس. هدية متنة متنة. إلى اللقاء. להתראות. חג שמח.